بقول لك ايه، ما تيجي بقى هنا كده عشان اعرفك الجديد اللي بينزل ايه. شايف انت دول الحلويات دي مقابض طبعا مع الشغل النواقل اللي انت بتركبه زي اللي احنا عارضينه في الفيديو اللي فات، بيبقوا حكايه. تمام. برده معاك المرايه ال3 روح دي الجديده غير ال2 روح. شايف انت الكلام ده؟ طب احنا عرفنا شغل النواقل، ما تيجي بقى الشغل اللي اداك كده من اول الكشاف اللي قدام التعديل. شايف انت الكشاف ده الكشاف اللي قدام التعديل، وفي ده اللي هو وش البومه. طبعا ده اللي بيركب معاه اللمبتين الليد هنا بايده. طبعا الاضاءه بيبقى شكلها زي ما انت ما شايف كده، هي طبعا مش ثابته اهي. تمام. تيجي للستوب اللي ورا، شايف انت الشكل ده شكل الستوب اللي ورا التعديل. برضو الناس اللي بتحب التعديل بس اللي بتحب تميز نفسها. شايف انت الكلام ده برضو نفس الحكايه، ده ستوب تعديل. تمام. شايف انت ده الليد العدسه ده كمان بيبقى فيه خط زي خط صغير كده قدام. شايف انت شكله عامل ازاي؟ شايف انت الكلام ده؟ طب ده بس لا، الكشاف بتاع الكشاف المدور برضه المكنه الهوجن 3 المكشاف مدور. وادي ده الشكل التاني. يبقى انت معاك شكلين، ادي شكل اهو وادي شكل اهو. تمام. طيب ده بس لا، في حاجه بقى للناس اللي بتدور على الاضاءه شديده قوي قوي قوي. بص انت طلبك عندي، شايف انت ده هو يبان صغير صح، بس ده بقى انا هفرجك على اضاءته كده. ده لما تعوز تخلي الدنيا قدامك ضوء هتركب حاجه زي كده. تعال نشوفها سوا كده، تعال نشوف. ده في قلبه النور الاصفر ده، وفي قلبه الابيض ده، وفي قلبه الرعاش ده. بس كده لا، اتفرج بقى على الاضاءه بتاعته. هاته كده يا محمود. شايف انت البيت ده رغم زي ما انت ما شايف كده. شايف انت خلابه عامله ازاي؟